كيكة هاد المناسبات على السريع غنصاوبوها وخفن زربن. 5 د البيضات وما يكونوش باردين، 150 غرام تاع السكر. غادي نطربهم ونخليهم من 8 حتى ل 10 دقائق، وضروري من هاد المرحلة حتى يوليو بحال هكا. من بعد غادي نزيد نص كاس نتاع الزيت بشوية، وغادي نزيد نص كاس نتاع الماء. هكا الخليط ديالكم غادي يولي شوية خفيف. دابا غنعطيه فرينه، 210 غرام د فرينه غنزيدها على جوج ديال المراحل، sachet نتاع ال vanille و sachet نتاع الخميره ديال 11 غرام، وغادي نغربل هادشي. المرحلة الاولى زدناها، غادي نبدا نخلط من التحت للفوق، وغنزيد المرحلة الثانية معاها 40 غرام نتاع الكاكاو المر، هي 250 غرام ما بين فرينه والكاكاو. نخلط من التحت للفوق غا بالعقل، نديرها في واحد الطبق اللي غيدخل الفران في الوسط الفران، ونشعل الفران على 180 درجه 8 ديال الدقائق. شوفوا الجينواز كي كتخرج هشيشه واعرة بهذه الطريقة هذه. كنغطيوها ونخليوها تدفى. نسيطرو د la crème fraîche ديال الحلويات تكون باردة ونطلعها en crème chantilly. غنزيد عليها شوية ديال ال vanille وشوية ديال الفرماج اللي كان متوفر عندكم، تقدروا ديروا الفيلادلفيا، الماسكاربون اللي بغيتو. جوج معالق نتاع السكر وجوج معالق نتاع الكاكاو المر. ها la crème ديالكم واجدة، كتجي بنينه بهذه الطريقة. كنديرها هكا في الوسط على الجينواز بعد ما كنكون سقيتها بالحليب، ومن بعد كنزيد الفرشة الثانية ونعاود نسقيها كما كتشوفوا معنا هنا. وكما تلاحظون هندخلها دابا لل congélateur ونخليها تشد راسها. شوية ديال الشكلاط مع نغيزه الزيت micro-ondes وندوبهم، نزيدوهم هكا من الفوق ونديكوريو كما بغينا. هذه كيكة كتجي بنينه، ديروها في المناسبات ودغيا كتوجد. تهلاو يا ودوزو بخير.